أهلا بيكم سنة تالتة إعدادي. النهاردة هنحل مع بعض تقييم ثورة 25 يناير 2011 من كتاب التقييمات الأسبوعية، صفحة 47 و48 و49. قبل ما نبدأ ما ننساش نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ويلا بينا نبدأ على طول ونقول بسم الله. الفترة الأولى، ثورة 25 يناير 2011. حتى أحداث ووقائع الثورة. الأداء الصفي: فكر وابحث. أمامك صورة تعبر عن ثورة 25 يناير 2011 والتي أثرت في تاريخ مصر. في ضوء دراستك أجب عما يلي. 1. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. اختار شباب الثورة يوم 25 يناير 2011 بداية للتظاهر السلمي. صح. 2. حدد سبب تدهور الأوضاع الاقتصادية قبل ثورة 25 يناير 2011. اتباع سياسة الانفتاح الاقتصادي دون ضوابط علمية والتطبيق غير السليم لسياسة الخصخصة. يعني ايه سياسة الخصخصة؟ تم بيع كل مؤسسات الدولة بأقل من سعرها الحقيقي لصالح فئة معينة من رجال الأعمال. فكر وأجب. 1. تعددت أسباب وعوامل قيام ثورة 25 يناير 2011. صنف هذه الأسباب طبقا للشكل التخطيطي. عندنا أسباب سياسية زي الأسباب السياسية: استمرار العمل بقانون الطوارئ، وده استخدمناه منذ تولي الرئيس مبارك الحكم، وكمان زوروا الانتخابات البرلمانية لمجلس الشعب عام 2010. أما الأسباب الاجتماعية: سوء الأوضاع الاجتماعية بسبب زيادة الفوارق الاجتماعية بين طبقات المجتمع وغياب العدالة الاجتماعية في توزيع الثروات. الأسباب الاقتصادية: تدهور الأوضاع الاقتصادية بسبب اتباع سياسة الانفتاح الاقتصادي دون ضوابط علمية والتطبيق غير السليم لسياسة الخصخصة، حيث تم بيع كل مؤسسات الدولة بأقل من سعرها الحقيقي لصالح فئة معينة من رجال الأعمال. 2. ما النتائج التي ترتبت على ثورة 25 يناير 2011؟ ترتب على ذلك تخلي الرئيس مبارك عن الرئاسة في 11/2/2011 وتسليم إدارة شؤون البلاد للمجلس الأعلى للقوات المسلحة، ومدى إصرار الشعب المصري على الاستمرار من أجل تحقيق مطالبه. الأداء المنزلي اللي هو الواجب: 1. بما تفسر قيام ثورة 25 يناير 2011. عندنا أسباب سياسية زي الأسباب السياسية: استمرار العمل بقانون الطوارئ، وده استخدمناه منذ تولي الرئيس مبارك الحكم، وكمان زوروا الانتخابات البرلمانية لمجلس الشعب عام 2010. 2. دلل تاريخيا على تعد ثورة 25 يناير 2011 من الثورات الهامة في تاريخ مصر. هتقول له كده: ساهمت التكنولوجيا المتطورة ووسائل الاتصال في اندلاع الثورة. شملت الثورة كل أنحاء البلاد وتمثلت في الشبكة الدولية للمعلومات ومواقع التواصل الاجتماعي. 3. ما العلاقة بين وسائل التواصل الحديثة وثورة 25 يناير 2011؟ هتقول له كده: ساهمت التكنولوجيا المتطورة ووسائل الاتصال في اندلاع الثورة. شملت الثورة كل أنحاء البلاد وتمثلت في الشبكة الدولية للمعلومات ومواقع التواصل الاجتماعي. 4. تعددت عوامل قيام ثورة 25 يناير 2011. حدد العوامل السياسية منها. العوامل السياسية: استمرار العمل بقانون الطوارئ، وده منذ تولي الرئيس مبارك الحكم، وتزوير الانتخابات البرلمانية لمجلس الشعب 2010. الفترة الثانية: ثورة 30 يونيو 2013. الأداء الصفي: فكر واختر. أمامك صورة تعبر عن ثورة 30 يونيو 2013. في ضوء دراستك أجب عما يلي. 1.
تولى محمد مرسي مرشح الحزب الوطني حكم البلاد بعد فوزه في الانتخابات 2012. غلط، حزب الحرية والعدالة. 2. بما تفسر قيام ثورة 30 يونيو 2013. الثورة قامت لأن السياسات الجديدة للدولة لم تحقق حلول للمشكلات اللي بتعاني منها غالبية الشعب المصري، خاصة غياب العدالة الاجتماعية واستمرار سوء الأحوال الاقتصادية. 3. ماذا كان يحدث إذا لم تصدر القوات المسلحة بيان 23 يونيو 2013؟ سوف تدخل البلاد في نفق مظلم من الصراع والاقتتال والفتنة الطائفية. 4. ما النتائج التي ترتبت على ثورة 30 يونيو 2013؟ عزل محمد مرسي في 2013 وتسليم السلطة إلى المستشار عدلي منصور رئيس المحكمة الدستورية العليا لحين إجراء انتخابات رئاسية مبكرة وتعديل دستور 2012. الأداء المنزلي اللي هو الواجب. 1. دلل تاريخيا على لعبت القوات المسلحة المصرية دورا هاما أثناء ثورة 30 يونيو 2013 حفاظا على الأمن العام للدولة. تدخلت القوات المسلحة وأعلنت بيانا في 23 يونيو 2013 حيث وضحت فيه أن المسؤولية الوطنية والأخلاقية للقوات المسلحة تجاه الشعب بتحتم التدخل لمنع انزلاق مصر في نفق مظلم من الصراع والاقتتال والفتنة الطائفية. 2. وضح الأثر الناتج عن عزل محمد مرسي عن الحكم في يوليو 2013. ترتب على ذلك تسليم السلطة إلى المستشار عدلي منصور رئيس المحكمة الدستورية العليا لحين إجراء انتخابات رئاسية مبكرة وتعديل دستور 2012. 3. ما النتائج التي ترتبت على رفض محمد مرسي الموافقة على إجراء انتخابات رئاسية مبكرة؟ ده هيؤدي إلى خروج الشعب المصري إلى الميادين والشوارع في ثورة جديدة وهي ثورة 30 يونيو 2013 للتعبير عن رأيها في التغيير. التقييم الأسبوعي نموذج ألف. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. تم إسناد حكم مصر عقب عزل الرئيس محمد مرسي إلى عدلي منصور. 2. بما تفسر اعتبار الانتخابات البرلمانية 2010 مخالفة لإرادة الشعب المصري؟ لأنه تم تزوير الانتخابات البرلمانية لمجلس الشعب عام 2010 وحصل الحزب الوطني الحاكم على 97% من المقاعد، وبكده خلى المجلس من أي معارضة وطنية تذكر. 3. ما النتائج التي ترتبت على التطبيق غير السليم لسياسة الخصخصة قبل ثورة 25 يناير؟ ده هيؤدي إلى ارتفاع الأسعار وتجمع آلاف العاملين وانضمامهم لصفوف البطالة من الشباب في وقفات احتجاجية. 4. ما رأيك في ما عرف باللجان الشعبية خلال أحداث ثورة 25 يناير 2011؟ ده عمل جيد لأن المصريين قاموا بتشكيل اللجان الشعبية لمواجهة أعمال السرقة والحرق والترويع وحماية المنشآت والمناطق وتأمين الممتلكات العامة والخاصة والمحافظة على أمن المواطنين. نموذج ب. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. تنحي الرئيس حسني مبارك عن حكم مصر وسلم إدارة البلاد للمجلس الأعلى للقوات المسلحة. 2. بما تفسر أهمية يوم 11 فبراير 2011 في حياة الشعب المصري؟ لأنه نتج عنها تخلي مبارك عن الرئاسة في 11 فبراير 2011 والثورة أثبتت أن الجيش المصري قوة مساندة للشعب وليس أداة لدى النظام لقمع المتظاهرين وإجهاض الثورة. 3. ماذا كان يحدث إذا قبل الرئيس محمد مرسي إجراء انتخابات رئاسية مبكرة؟ عدم خروج الشعب المصري في ثورة جديدة وهي يوم 30 يونيو 2013.
4. ما رأيك في بيان القوات المسلحة يوم 23 يونيو 2013؟ كان ضروري جدا لمنع انزلاق البلاد في نفق مظلم من الصراع والاقتتال والفتنة الطائفية والحفاظ على الأمن العام. نموذج جيم، اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. صدر دستور عام 2014 خلال حكم الرئيس عدلي منصور، لأن بعدين عملنا انتخابات الرئاسة وأعلن فوز المرشح الرئيس عبد الفتاح السيسي. 2. بما تفسر بيان القوات المسلحة المصرية في 23 يونيو 2013؟ كان ضروري لمنع انزلاق البلاد في نفق مظلم من الصراع والاقتتال والفتنة الطائفية والحفاظ على الأمن العام. 3. دلل على صحة العبارة: حافظ الشعب المصري على أمن مصر أثناء ثورة 25 يناير، حيث شكل بكل فئاته ما عرف باللجان الشعبية في الميادين والشوارع والحارات. 4. ما رأيك في تزوير الانتخابات البرلمانية لمجلس الشعب في 2010؟ قيام ثورة 25 يناير والذي نتج عنه حصل الحزب الوطني الحاكم على 97% من المقاعد، وبكده خلى المجلس من أي معارضة وطنية تذكر. وبكده نكون خلصنا حل أسئلتنا. ما ننساش نصلي على النبي، وأي حد عنده سؤال يكتب لي في التعليقات وإن شاء الله هرد عليكم. ومع السلامة يا حلوين، أشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.